العيد تقسم المغاربة بمتشبث بالذبيحه ومتشبث بالقرار الملكي. انت اين واحد فيهم؟ انا ماشي، ولكن غنشري. غتعيد. كلشي شرا غنشري، ما كنتش غادي نشري، دابا غنشري. وهذا ماشي ضد القرار الملكي. الملك اول حاجة ما قالش منع، الملك ما نطقش بالمنع، نطق بالغاء. الالغاء ماشي هو المنع، المنع هو الا درت انا شي حاجة راه ممنوعة عليا، مجبر انني ما نعيدش. اما الملك قال الغاء الشعيرة على ود الدراوش، وهي ماشي على ود الدراوش، هي على ود القطيع. بعض الاكراهات اللي ولينا كنعيشوها في البلاد مع الجفاف، ما صبتش الشتا بزاف. كون هذا الغلاء اللي كاين والجفاف اللي ضرب في البلاد، وحنا كنتماثلوا الامر ديال امير المؤمنين. يعني حنا ما يمكنش لنا امير المؤمنين قال بان العيد غادي ما يكونش ونديروا حنا نعيدوا ماك حمق ولا ماك. عاش الملك، الله يخلي لينا سيدنا، دار معنا زوين، اللهم لك الحمد. كيعطيني على المحسنين، انا كاريه شو الحالة كيديروا نعيد، حنا دار فينا الخير الله يرحم ليه الوالدين.